شوفوا شوفوا هذا المنظر، شوفوا ملعب الانماء، موقعة مباراة برشلونة واتلتيك بلباو. خل اشوفكم هذا وين. تعال تعال، هذا لابس بلباو. ملعب الانماء او ملعب الجوهرة المشعة بدأوا بناء بسنة 2013 وافتتحوه بسنة 2014، ويتسع ل 65 ألف متفرج. تحفة معمارية. ملعب الإنماء اللي راح يستضيف مباراة برشلونة وأتلتيك بلباو، ونفس الملعب اللي باكر راح يستضيف مباراة ريال مدريد وأتلتيكو مدريد، ونفسه اللي راح يستضيف مباراة النهائي. هو هذا الملعب راح يستضيف كل بطولة كاس سوبر. شباب، الملعب عالمي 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 اسطوري. تعالوا مش خلينا نطب. Where are you from? ايران. بارسا وريال مدريد؟ بارسا، مدريد، بيلباو. ملعب الانماء عالمي يا اخوان، عالمي بمعنى الكلمة. الحكام علم الزاوية وراي، علم الزاوية وراي، ولا لاعبين برشلونة قدامي. طبوا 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 برشلونة. هذول بالباو، هذول برشلونة. يعني اكو واحد ينتظر الاكل، واكو ينتظر صديقه، واكو ينتظر اهله. انا منتظر برشلونة يطبون يلعبون. يا اخوان، مكاني اسطوري والله العظيم. بس باعوا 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 المسافة عن الملعب، باعوا. شوف هذا هني، هذا الملعب 4 سنوات قدامي. هاي الزاوية، باعوا. يعني اللاعب اللي يجي يمي يمي هيك لزق. واو. ياي ياي ياي. لا يصير. رحبوا معي بلاعبي نادي برشلونة. نشيد برشلونة. شنو هذا؟ عجبك؟ نيكو ويليامز. هاي كلها زاويات اليوم. كما ترفع لك وحده صحيحه. لك ديونج. والله حارس برشلونة هذا ذبانه ما تطب عليه. رقم 7. واي. رافينيا يا ساتر. سجله اللاعب رقم 11 رافينيا. مو هدف يا ساتر. رافينيا مو هدف. يا اخوان النتيجة 4 وهذا جاي يسوي حماش، شو يريد هذا؟ هي الشغلة انداست. روح اقعد خالد، روح اقعد. خلاص كم تنتهي المباراة؟ عربي كم تنتهي المباراة؟ 6 0 6-0. انا اقول 7 8 10. انترنت اكو. ذكرتني ولا نتيجة شنو رايك فيها لحد الآن؟ يعني على النهائي. 4 للنهاية، 4 للنهاية. يقول الباقي للنهائي. يعني تعال 6، شنو الفرق؟ مدريد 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 نقول مدريد 4. مدريد مدريد. تعطي الكابتن انت ايش تعطي؟ ماكل 5 تعطي الكابتن لك اعطي هسه 100 شلاق. هلا وسووا تبديلات على اساس ريمونتادا، فما حاجة. ايه لا يابا تبديلات سووا يابا تبديلات، فما حاجة فما حاجة. ايه قلبتها. بيربي. مباراة عالمية، اجواء ما تتكرر. تك جول، بس تك جول. برشلونة دقوا اتلتيك بالباو دق، تعرفون شنو دق؟ شقوهم شق، فازوا عليهم 5-0. بس مو لعبة، مو لعبة والله، الاجواء مو طبيعية. تمنيتكم كلكم وياي. يا شنو هاي؟ شنو هاي؟ يعني ولا عبالك نفس الفريق اللي تباله بالتلفزيون نفسهم بالملعب. وين وين شباب صغار بيدنا الكبرات، كبار زي الكبرى، صغار كلهم صغار. كوندي، هذا كوندي هالكبراته. يعني تتخيل اضخم واحد ببرشلونه ايريك جارسيا، اضخم واحد، باقي لك دقيقه واحد. شنو هاي جدتهم؟ والله صغار يقبلون cute. الف مبروك جمهور برشلونه.